اقول فيها اللي يبى المقناص يطوي فراشه، نبغى الشفا من هضبة الشيخ ويمين، واللي ما يقدر لا يطول نقاشه. وحنا ترانا بدري الصبح ماشيين من فوق جيب ما يصرصر قماشه، توه جديد ولا المقانيص شارين، يا جن هندابه ولمعة فلاشه، رمزه 3 احرف ورقمه 30، اللي هزعنا عصير رابح وناشه، ثزلت موازين وخفت موازين، حذف الحصى وراه تسمع طشاشه، تقول ثارت بالحماد البراكين، وحنا الدلايل الليل ولا غباشه، ونعرف مدخل الضلاعين من وين، لمن ولد اللاش جت هرت باشا، حنا على مرق العسيرات عجلين، ولا صدفنا الصيد والحظ حاشا، سنود والله حضور للرمي ذرفين، في مضلع مسمارها ما حد ناشا، ما لقفوها مخلفين النياشين، هبات ريح شروى من عندي هبات ريح وخوتن واندهاشه، وحنا على النجمة مع الفجر صاحين، ودلال فيها الكيف زاد غتواشه، تجلع ماس اللي على الكيف ضارين، وسوالف الزعلان تبري الجاشه، ما هي سوالف العفون المساكين، اللي صرصر في القواطي معاشه، 20 عام ولا جمع غير 20، ما غيرها تود حال الطفاشه، وان جاي بيمشي تنهزر على وين، وحنا ما نبغى نتدخل شون الغير وسلامه. صح لسانك. يلا خليك.